ال forme هذه بالخدمه، حاصيلو واحد يخدم على روحه. الحمد لله، معناها كريت ماتش صعيب، ماتش ما نعرفش كيفاه تعدى. هو ماركونا deux buts معناها sur le contre، كانوا واقفين التالي مليح هما. الحمد لله، ربي وفقنا، معناها جبنا 3 points. ماتش صعيب برشا. Bien sûr صعيب برشا. كنت تتوقع هذا حسن؟ والله كنا متوقعينه ماتش باش يكون صعيب، mais ما حضرناش على الاجواء هذيا. واحد اللي برشا معناها مش مستانس بيه بالاجواء هذيا. الحمد لله، معناها الاولاد كانوا capables، و deuxième mi-temps رجعنا في ال score وعرفنا معناها المنافس ضعيف physiquement، قعدنا ندوروا في الكوره. الحمد لله. شكرا. Bon، match كان صعيب ياسر، معناها l'équipe فريق كودا كان motivé على الاخر، فهمتني، وكريت معناها سجلونا زوز اهداف. البونتو الاولاني معناها mi-temps الاولاني ساعدنا على الاخر، والحمد لله معناها دخلنا بال mi-temps حطينا في قلوبنا باش نجيبوا ترشح من هنا من كودا، وان شاء الله جاي خير بقدر ربي. شكرا.